عندنا جي دو اكس كتساوي جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص إلين اكس. اشنو هو السؤال الاول؟ اولا بين ان لنبين ان جي بريم دي اكس كتساوي اكس ناقص واحد على اكس عامل لجذر اكس ناقص ولا زائد واحد لكل اكس من مجال صفر زائد ما لا نهاية. شحال من واحد سولني على هادي ما بغاش تخرج ليه، كيحسب المشتقة بالطريقة اللي كيعرف، ما كتبغيش تخرج ليه هاد النتيجة. ماشي هذا كيعني انه الجواب ديالو خاطئ، لا، غير هو فاش وصل لواحد المرحلة ما عارفش كيفاش يبسط باش يلقى اخر الجواب. يعني فاش كاين مشكل تما ماشي في الحساب ديال المشتقه، ماشي انك ما كتعرفش تحسب المشتقه ديال جوج جذر اكس يعني غلطتي فيها، او المشتقه ديال إلين دو اكس، لا، خاصك باقي كيفاش تكمل باش توصل لهذا الجواب. كما قلت لكم راه صيفط لكم البحث كيفاش خصك تجاوب. ديما ملي كتبغي تحسب المشتقه لدينا داله قابله للاشتقاق. لدينا اول حاجه لدينا جي قابله للاشتقاق على المجال صفر زائد ما لا نهاية. علاش هي قابلة للاشتقاق؟ لأنها على شكل نقدروا نقولوا فرق دالتين، ها واحد الدالة ها واحدة أخرى على شكل فرق دالتين، لأنها فرق دالتين قابلتين للاشتقاق. شكون هما الدالتين القابلتين للاشتقاق؟ كاينه اكس هادي جوج جذر اكس ناقص جوج جذر اكس ناقص جوج، والداله الاخرى اللي هي إلين دو اكس. اذا لكل اكس من المجال صفر بلس انفيني لدينا دابا غنحسبو المشتقه. جي بريم دي اكس كتساوي جوج جذر اكس ناقص جوج ناقص إلين اكس بريم اللي كتساوي. ديما خصنا نعرفو واحد الحاجة، ديما ملي كتكون دالة ناقص أولا زائد دالة أخرى بريم كنفرقو لهم بريم، يعني اف بريم ناقص أولا زائد جي بريم. فاش كيكون المجموع أولا الفرق عندنا الحق نفرقو بريم، ولكن امتى ما عندناش الحق نفرقو بريم؟ في الضرب وفي القسمه. يعني العمليات على الدوال المشتقه فاش كيكون المجموع عندنا الحق نفرقو عليهم بريم، ولكن ملي كيكون الضرب والقسمه لا. دابا غنفرقو عليهم بريم، هذا بريم وهذا بريم وهذا بريم، كل واحد بريم ديالو جوج جذر اكس بريم ناقص جوج بريم ناقص إلين دو اكس بريم اللي كتساوي. نرجعو للقواعد ديال الاشتقاق. كنعرفو بلي المشتقه ديال جذر اكس هي واحد على اثنان جذر اكس. هذه ديال الحفاظه ماشي ديال شي حاجه اخرى، هذه خصك تحفظها. المشتقه ديال جذر اكس هي واحد على اثنان جذر اكس، وملي كيكون معاها جوج كيبقى جوج هنا، يعني عدد مضروب في داله. إلا بغينا نحسبوا المشتقه ديال العدد مضروب في داله، العدد ما كنحسبوش ليه الاشتقاق، كنخليوه كنحسبوا المشتقه ديال الداله. لا في الحاله ديال الضرب، يعني المشتقه ديال جوج جذر اكس هي جوج مضروبه في واحد على اثنان جذر اكس. المشتقه ديال جوج صفر ناقص المشتقه ديال إلين دو اكس هي واحد على اكس. جوج مع جوج غتختزل، اشنو بقى؟ بقى واحد على جذر اكس ناقص واحد على اكس. شي وحدين خرجوها مزيان حتى الفكره باش غادي مزيانه. اشنو غنديرو؟ غنحاول هنا باش يكون عندي نفس المقام، باش يكون هاد التعبير وهاد التعبير عندهم نفس المقام باش نجمعهم في واحد القصر، يعني توحيد المقام. ولكن قبل خاص يكون عندهم كلهم اكس اكس. كيفاش غادي نرجع لجذر اكس؟ نرجعوه اكس باش يكون عندهم نفس المقام. غنحاول نضربو في المرافق. الا ضربنا هنا في جذر اكس وضربنا هنا في جذر اكس، هاد جذر اكس اللي هنا مضروب جذر اكس كتولي اكس، كيولي نفس المقام. اذا شنو غندير؟ كتساوي هذا غادي نضربوه في جذر اكس، جذر اكس على
جذر إكس مضروبة في جذر إكس ناقص 1 على إكس. عرفتي شنو درت هنا؟ خديت هذا ضربته في جذر إكس، ضربته في المرافق، ضربته في جذر إكس، وضربت البسط في جذر إكس. ضربت هنا البسط في المقام جذر إكس اللي كتساوي جذر إكس على جذر إكس في جذر إكس هو إكس ناقص 1 على إكس. ها هو نفس المقام، انه نفس المقام غنجمعوه في واحد الكسر جذر إكس ناقص 1. دابا شنو بقى ليا؟ كيفاش هاد التعبير غنحاول نخرج منه هذا؟ غادي نلاحظ بلي إكس اللي في المقام ها هي كاينه بلاصتها، ولكن منين جاني هاد جذر إكس زائد 1 غادي نلاحظ بلي هاد جذر إكس زائد 1 ما هو إلا المرافق ديال البسط. هنا عندي جذر إكس ناقص 1 المرافق ديالو هو جذر إكس زائد 1، يعني هنا راه ضربنا في المرافق هو باش عطانا هاد التعبير. إذا كيساوي كان عندي هنا كتساوي جذر إكس ناقص 1 على كلشي على إكس اللي كتساوي غادي نضربو في المرافق جذر إكس ناقص 1 المرافق ديالو هو جذر إكس زائد 1 على إكس عامل جذر إكس زائد 1 اللي كتساوي جذر إكس ناقص 1 عامل جذر إكس زائد 1 المرافق أ ناقص بي عامل أ زائد بي هو أ أس 2 ناقص بي أس 2 اللي هو جذر إكس أس 2 ناقص 1 أس 2 على إكس عامل لجذر إكس زائد 1 اللي هو في الأخير جذر مع أس 2 كيمشي كيبقى إكس ناقص 1 على إكس عامل لجذر إكس زائد 1. ها هي النتيجة المطلوبة. كاين شي مشكل ولا واضح؟ شوفوا معايا واش كاين شي حاجة ما واضحاش. ندوز ندوز صافي ندوز. واضح كلشي كاين عنده مشكل. هو هذاك ياك. شوف اي طريقه اخرى خدامه، راه كل واحد وكيفاش غادي يفكر، المهم في الاخر توصل لذاك الجواب. يعني اي طريقه اخرى صحيحه. يلا سير ندوز. يلا ندوزو السؤال الاخر. ثانيا ضع جدول التغيرات. ثانيا جدول التغيرات. يعني حتى اللي ما كانش عارف الدواء كيفاش يدرسوهم، شوفوا غير الورقه اللي عطيتكم البارح التغيرات. باش كندرسوا التغيرات ديما شنو هما التغيرات؟ التزايد ديال التناقصيه. باش كندرسوا التغيرات بحساب المشتقه. حنا المشتقه حسبناها، ها اللي عطاتنا. اشنو قلت لكم بديك الورقه؟ قلت لكم حساب المشتقه، من بعد حساب المشتقه كندرسوا الاشاره ديال المشتقه. يعني هذه المشتقه غادي ندرسوا ليها الاشاره ديالها. غادي نكتبوا اشارات جي بريم اكس على المجال صفر زائد ما لا نهايه هي اشاره ديال اش. كيفاش كنحددوا هذه القضيه ديال اشاره المشتقه هي اشاره كذا؟ كيفاش كنحددوها؟ كنمشيو للمشتقه اللي بان لنا تما موجب، اي تعبير بان لنا تما موجب كنحيدوه صافي هذاك موجب، وكنشوفوا شكون هو اللي ما عرفناش ليه الاشاره ديالو. غادي نجيو للمشتقه. ها هي المشتقه. شنو اللي غيبان لنا هنا باللي هو موجب نحيدوه؟ كنعرفوا باللي خدامين على المجال صفر زائد ما لا نهايه. بما ان المجال هو صفر زائد ما لا نهايه، اذا راه لي زيكس هنا موجبين. لي زيكس كياخذوا
قيم موجبه من صفر حتى زائد ما لا نهايه. كاع الاعداد اللي كاينين هنا موجبين، يعني لي زيكس راه موجبين، هاد اكس موجب. ثم الجذر ديما كنعرفوه موجب، جذر اكس موجب الى زدتي ليه واحد موجب، هذا الجذر موجب، الموجب الى زدتي ليه واحد كيبقى موجب، اذا راه المقام كله موجب. وبالتالي اشاره المشقه هي اشاره ديال البسط. اشاره ديال البسط ما نقدروش نعرفوها، علاش هنا اكس موجب هي، ولكن الا نقصنا منه واحد ما نقدروش نعرفوا الاشاره. اشاره جي بريم هي اشاره اكس ناقص واحد. وكيفاش غنحددوا الاشاره ديال اكس ناقص واحد؟ سيروا غير داك الملخص، ديك الورقه اللي صيفط لكم داك في الجروب، قلت لكم داك التعبير الا كان حدوديه كنحلوا المعادله، ولكن داك التعبير الا كان فيه ليكسبونونسيال او لا فيه الالم كنحلوا المتراجحه. هذا التعبير دابا حدوديه ما فيه لا الم ولا ليكسبونونسيال، يعني هذا التعبير حدودي غنحلوا المعادله. غنديروا اكس ناقص واحد كيساوي صفر، يعني اكس كيساوي واحد، وبالتالي الحل هو واحد. غندير جدول التغيرات، اكس جي بريم اكس ثم جي اكس. اشنو هو مجال التعريف؟ هو المجال صفر زائد ما لا نهايه، صفر زائد ما لا نهايه، ولكن ما خصناش ننساو بلي صفر ما داخلش في المجال، هو مجال مفتوح، يعني صفر ما داخلاش في المجال، غادي نحيدو صفر. اشنو هو الحل اللي لقينا؟ فاش حلينا المعادله لقينا الحل هو واحد، واحد غنحطوه هنا، هو حل ديال المشتقه. ثم على اليمين الاشاره ديال الاشاره ديال هي اللي تابعه اكس، يعني موجبه، وهنا سالبه. فاش كتكون المشتقه سالبه الداله كتكون تناقصيه، وفاش كتكون المشتقه موجبه الداله كتكون تزايديه. لاحظوا تما في ورقه الاسئله تحديد النهايات غير مطلوب، يعني النهايه هنا والنهايه هنا ما مطلوبينش. اشنو بقى لينا؟ غنحسبوا الصوره ديال واحد، الجي ديال واحد غنحسبوها. الجي ديال واحد هي جوج جذر واحد ناقص جوج ناقص الين ديال واحد. جذر واحد هو واحد، يعني بقات ليا جوج ناقص جوج ناقص الين ديال واحد هو صفر، وجوج ناقص جوج يعني هادشي كله كيساوي صفر. واضح؟ مزيان؟ ندوز السؤال اللي تابعو 3 كيستنتج أن جي دي إكس أكبر من صفر على المجال صفر زائد ما لا نهاية. كما قلت لكم البارح داك الملخص اللي عطيتكم تما في الجروب، قلت لكم آخر سؤال ديما إلا كانت الدالة فيها جزئين، جوج الأجزاء، الجزء الأول والجزء الثاني، ديما آخر سؤال في الجزء الأول كتكون فيه الإشارة ديال الجي دي إكس، يعني إما كنبينو بلي الجي دي إكس موجبة أو لا سالبة، أو لا موجبة في واحد المجال وسالبة في واحد المجال. المهم آخر سؤال في الجزء الأول ديما كيتعلق بالإشارة ديال الجي دي إكس. وكيفاش كنلقاو الإشارة ديال الجي دي إكس؟ الحالات اللي كاينين راه عطيتهم لكم تما، غادي تلاحظوا سيروا لذاك الملخص. هذه الحالة الأولى اللي عطيتها لكم في الملخص. شنو نقولوا هنا؟ بلي صفر هي قيمة دنوية للدالة جي، هنا صفر هي أدنى قيمة، يعني كاع القيم الآخرين هما كبر من صفر، أدنى أصغر قيمة هي صفر. لدينا صفر هي قيمة دنوية مطلقة للدالة جي على المجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا ديما ملي كتكون دالة عندها قيمة دنوية، إذا الدالة كتكون أكبر من أو كتساوي ديك القيمة الدنوية ديالها اللي هي صفر. هذه لكل إكس من المجال صفر زائد ما لا نهاية.
احنا بينا صحاب l'économie ولا البيوف on a 0 est une valeur minimale absolue de la fonction g sur l'intervalle 0 plus infini. Donc g de x inférieur ou supérieur ou égal à 0 quel que soit x appartient à 0 plus infini. يعني ديما ملي كتكون الداله على هذا الشكل كنقولوا بلي هذه القيمه هي لا فالور مينيمال. ملي كتكون الداله عندها لا فالور مينيمال الداله كتكون كبر من او كتساوي ديك لا فالور مينيمال ديالها. واضح؟ واضح؟ إلا كان واضح ندوزو للسؤال ولا الجزء الثاني. الأسئلة اللي كيكونوا ديما في الجزء الأول ما خارجينش على هادو. المشتقة بعض المرات كيكونوا النهايات بعض المرات لا. المشتقة جدول التغيرات ثم الإشارة. آخر سؤال ديما في الجزء الأول هو هذا الإشارة. يعني ذاك الجزء الأول الهدف منه غير كيفاش كنحددوا ديك الإشارة. ندوز للجزء الثاني. يلا ندوز للجزء الثاني. الجزء الثاني عندنا اف لاكس كتساوي اكس ناقص جذر اكس الى اكس. هذه كيف ما كان اكس كبر من صفر ثم اف لصفر كتساوي صفر. هاد الدوال كيفكروا هذوك الدوال الاولين اللي فيهم الاتصال ثم الاشتقاق في نقطه. السؤال الاول بين ان اف اولا لنبين ان اف متصله على يمين صفر. الاتصال غادي نرجعوا للاتصال في نقطه. اول حاجه قريناها في الديبار ديال العام الاتصال في نقطه. شنو هو الاتصال في نقطه؟ تكون اف متصله في النقطه اكس صفر كتكون الداله متصله في واحد النقطه اكس صفر اذا وافقت اذا كانت اش. إلا حسبنا الليميت ديال اف ل اكس يؤول الى هذيك الصفر كنقولوا بلي الداله متصله في واحد النقطه تكون اف متصله في واحد النقطه الا كانت اش. غادي نمشيو نحسبوا الليميت ديال اف ل اكس يؤول الى هذا العدد. الا عطاتنا الصوره ديال اكس صفر متصله ما عطاتناش ماشي متصله. on dit que f est contenu dans un point x0 c'est seulement si la limite de f de x tend vers x0 égale à l'image de x0. on dit que f est contenu dans un point x0 يعني كتكون f متصله في واحد النقطه x0 الا كانت la limite ديال f de x tend vers x0 كتساوي l'image. باش نبينوا بلي اف متصله على يمين صفر شنو قلنا هنا؟ اف متصله في واحد النقطه هي صفر. الا كانت الليميت ديال اف ل اكس صفر اذا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحسبوا الليميت ديال اف ل اكس يؤول الى صفر. ولكن بما انهم قالوا لنا على اليمين غادي نزيدوا على اليمين هنا غادي نحسبوها. الا عطاتنا اف ل صفر يعني الا عطاتنا هذه القيمه هذه راه متصله ما عطاتناش غير متصله. ولكن بما انهم قالوا لنا بين انها متصله اذا خاص تخرج لنا صفر. الليميت ديال اف ل اكس يؤول الى صفر على اليمين كتساوي الليميت اكس يؤول الى صفر على اليمين اكس ناقص جذر اكس ثاني دو اكس. هنا باش نجاوب خاصني نحفظ النهايات الاعتياديه ديال الين. ولكن كونوا على يقين
انه في الوطني هذا الشيء في الوطنيات اللي دازوا كانوا كيعاونوا في لي ليميت. يعني الا كانت شي حاجه فيها تغيير متغير هما كيقولوها لك يمكنك وضع تي كتساوي، يعني كيعطوك تغيير متغير. وحتى الا كان شي تعميل صعيب هما كيعطوك لاحظ ان اف الاكس كتساوي كيعطيوك باش غتخدم هذا الشيء من قبل. خلي عليكم هذا العام يعني غادي يعاونوا بزاف النهايات، خصوصا النهايات راه غادي يعاونوكم بزاف. الا كان تغيير متغير راه يقولوها لك، الا كان شي تعميل صعيب راه هما غيعملوا لك على ربي غير جاوب. هنا في ورقه الاسئله يمكنك وضع ولا نضع تي كتساوي جذر اكس، كاين تما الجواب غنديروا نضع تي كتساوي جذر اكس. ولكن حنا خصنا نزيدوا واحد الحاجه، الا درنا نضع تي كتساوي جذر اكس بحيث هنا عندي اكس كيقول صفر بلس اكس كيقول صفر بلس، اذا خاصني نشوف التي تاوليه شحال. هاد العمليه ديما خصها دار الا درنا تغيير متغير، ديما الا درنا نضع تي الا غيرنا المتغير خاص هذه الدار اكس يؤول الى تي يؤول الى. اكس يؤول الى راه كيتعطانا والتي يؤول الى كنجيبو هاد اكس كنعوضوه بهاد القيمه هادي. الا عوضنا هنا اكس بصفر بلس جذر صفر بلس هي من صفر بلس، وبالتالي تي كتساوي صفر بلس، اذا غنحطو هنا حتى هي صفر بلس. غنعاود هاد المرحله نضع تي كتساوي جذر اكس، هما عطاوه لينا في الاجوبه نضع تي كتساوي ولا في الاسئله نضع تي كتساوي جذر اكس، يعني عطاوك باش غتخدم. هذه خصنا ديما الا درنا تغيير متغير نزيدوها، بحيث الا كان اكس يؤول الى اذا تي يؤول الى. اكس يؤول الى صفر بلس منين جبتها؟ ها هي كاينه عندنا في السؤال. والتي تؤول الى صفر بلس منين جبتها؟ هاد صفر بلس كنعوضها في اكس هنا وكنشوف شحال كتساوي التي. عوضنا على اكس بصفر بلس جذر صفر بلس هي صفر بلس، اذا تي كتساوي صفر بلس كنحطو هنا صفر بلس. اذا الليميت ديال اف ل اكس يؤول الى صفر بلس كتساوي الليميت ما غاديش تبقى اكس يؤول الى، راه غيرناها رجعناها تي تؤول الى صفر بلس. مزيان، نسيت هنا واحد الحاجه ما درتهاش. الا درنا نضع تي كتساوي جذر اكس، يعني فين ما كان هنا جذر اكس غنعوضوه بالتي، ولكن خصنا اكس باش غنعوضوه. الا كانت تي كتساوي جذر اكس اذا اكس شحال كيساوي؟ باش نخرج هنا اكس شنو غندير؟ غنرفع هنا أس 2 وغنرفع هنا أس 2. الا رفعت هنا أس 2 غيعطيني اكس وهنا تي أس 2. اذا فين ما كان اكس غادي نعوضوه بتي أس 2. هذا غيولي تي أس 2 ناقص جذر اكس هو تي، يعني هذا يولي تي الين وشكون هو اكس هو تي أس 2. عندنا القواعد ديال الين، عندنا الين ا أس ار هو ار الين ا، يعني هنا كنحاولوا نديروا المراجعه حتى لدوك القواعد ديال الين، يعني دوك الخاصيات دوك لي ديتاي ديال الدرس ديال الين راه كنحاولوا نستعملوهم هنا. منهم هذه الخاصيه هذه جوج كتهبط كتساوي الليميت تي تؤول الى صفر بلس، هذه تي أس 2 غتبقى، هاد جوج غتهبط ناقص جوج تي الين دو تي. خاصنا نحفظ النهايات ديال الين. النهايات ديال الين كاينه الليميت ديال اكس الين دو اكس اكس يؤول الى صفر بلس هذه كتساوي صفر. بحال كان عندنا اكس هنا، بحال كان عندنا تي، بحال عندنا ايكغيك، اي متغير اخر كتبقى ديما هذه كتساوي صفر. راه هي هذه تي الين دو تي في صفر بلس هذه كتعطينا صفر. صفر في جوج هي صفر، وهاد تي غنعوضوها بصفر. شوفوا مزيان، هاد صفر بلس غنعوضوها بلاصه تي، هنا صفر أس 2 هي صفر، وهذه نهاية هي كتساوي صفر. صفر في جوج صفر وصفر ناقص صفر، اذا هذه كلها كتساوي صفر اللي هي اف ل صفر، لان ليميت ديال تي الين دو تي تؤول الى صفر بلس تساوي صفر. وغنكتبو اذا اف متصله على يمين صفر. واضح؟ واضح؟
عطيوني شي اشاره واضح. ندوز. ندوز. مزيان. واضح واضح واضح. هادوك اللي ديما اصلا هاد نتوما راه باينه اصلا واش واضح. زيد. زيد. واضح واضح. اللوغان واضح. زيد. عبر. عبر 12. شنو هي 12؟ مزيان. فرع شجري في التجاميع والاراتب. هاد العامل شنو فرع شجري في التجاميع والاراتب؟ فؤاد. مزيان. واضح. زيد. انا بغيت شي واحد اللي عنده الاشكال سهل صافي، يعني ما كاينش الاشكال، ما كاينش الاشكال ياك. يلا ندوز صافي. جايكم واحد السؤال بعدي غنسولكم، عرفتي كوارث غيوقعوا في الجواب. ثانيا بين ان الليميت ديال اش ديال اف ل اكس على اكس اكس يؤول الى صفر بلس كتساوي بلس انفيني. يلا غنحسبوها. الليميت ديال اف ل اكس على اكس اكس يؤول الى صفر بلس، يلا ردوا معايا البال، كتساوي الليميت اكس يؤول الى صفر بلس شكون هي اف ل اكس؟ ها هي اكس ناقص جذر اكس الين دو اكس كلشي على اكس. مزيان. اللي كتساوي الليميت اكس يؤول الى صفر بلس. انا هنا عندي واحد الفكره، هو نفرق المقام. علاش؟ الا فرقت المقام راه غادي نتهنى من هاد اكس على اكس، اكس على اكس غادي تعطيني واحد غنتهنى منها، غادي نفرقوا عليهم المقام. ديما ملي كيكون ا ناقص بي كلشي على سي، او لا حتى زايد في المجموع ولا في الفرق، عندنا الحق نفرقوا عليهم المقام. كنفرقوا المقام في الحاله ديال زائد ولا ناقص. اكس على اكس ناقص جذر اكس الين دو اكس كلشي على اكس، اللي هي الليميت اكس يؤول الى صفر بلس اكس على اكس هي واحد ناقص جذر اكس الين دو اكس على اكس. الا جيت نعوض هنا راه شكل غير محدد. المهم هذه صفر، هذه لا فينا صفر لا فينا شكل غير محدد. اذا باش غنفكها كما فكيت ديك الاولى تغيير متغير، غنديرو نضع تي كتساوي جذر اكس، اكس كيساوي تي مستقبل. نفس الحاجه هنا بحيث اكس كيقول صفر بلس، اذا تي تقول الى صفر بلس راه ما تبدل والو. ومنه نرجعوا لهذه الليميت ديال اف ل اكس على اكس اكس يؤول الى صفر بلس كتساوي الليميت تي تؤول الى صفر بلس. مزيان. واحد غتبقى ناقص شكون هي جذر اكس؟ جذر اكس هي تي، هنا تي الين شكون هي اكس؟ هي تي وسي 2 على شكون هي اكس؟ هي تي وسي 2 اللي كتساوي الليميت اكس يؤول الى صفر بلس واحد ناقص بعدا واحد تي مع واحد تي غيتخازن، وهاد الجوج غتهبط كيما هبطنا قبيله. هاد جوج الين دو تي على تي. دابا نجربو. هادي واحد كتبقى واحد، الالين دو تي في صفر بلس، سيرو النهايه الاعتياديه الين دو تي في صفر بلس كتعطينا موان انفيني. موان انفيني مضروبه في جوج
هي ريت موان لانفيني. موان لانفيني على غادي نعوضو تي، نسيت هنا راه تي، غنعوضو تي بصفر بلس. قلنا موان لانفيني على صفر بلس. لانفيني على صفر راه كيعطينا لانفيني ماشي شكل غير محدد. لانفيني على صفر كيعطينا لانفيني، و موان لانفيني على صفر بلس، موان لانفيني على صفر بلس قلنا كتعطينا لانفيني. وباش نعرفوا واش بلس ولا موان كنشوفوا الاشاره ديال هنا مع الاشاره ديال هنا، بين السالب مع الموجب كيعطينا السالب. يعني هذه موان لانفيني. موان لانفيني ضربناها في هذا الناقص هي بلس انفيني. اذا غادي نكتبوا بلس انفيني وغنديروا التعليل، لأن الليميت ديال ال دو تي تيتا إلى صفر بلس كتعطينا موان لانفيني، والليميت ديال هاك التي اللي تحت تيتا إلى صفر بلس كيعطينا صفر بلس، وموان لانفيني على صفر بلس كتعطينا موان لانفيني مع هاد الناقص اللي هنا كيعطينا بلس انفيني. إلا كان واضح. ثم يعطي تأويلا هندسيا للنتيجة المحصل عليها. التأويل الهندسي، هاد التأويل الهندسي بغيت تعطيوه ليا، عطيوني التأويل الهندسي، عطيوني التأويل الهندسي. هي راه تغيير ومتغير في كلشي هادشي. زيد عطيوني التأويل الهندسي. كنتسنى تغيير التأويل الهندسي. زيد. استغفر الله. سير التأويل الهندسي. غير التأويل الهندسي. زيد زيد نشوفوا واش أجوبة مزيانين ولا كوارث. مزيانة فؤاد فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. أنا قريتها مزيان. زيد بلاتي نقرا. زيد فؤاد فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. جمال العامل فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. هي على يمين صفر. أبو فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. كلكم مزيان. زيد. ياسين عبار مقارب عمودي معادلته إكس كيساوي صفر. التمرين زين قال يقبل هي رميصة يقبل مقارب عمودي معادلته فدوى فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. جدة فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. سنة فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. أسامة فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. وحموش فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب ماشي حتى الأراتب. كوطار فرع شال جامي في اتجاه الأراتب. عبد الحكيم مقارب عمودي. صلاح F n'est pas dérivable, donc C de F admet une demi-tangente verticale au point 0, 0 dirigée vers le haut. ممس ما عمرنا شفتها شي فيلم ما عمرك شتيه. انت اللي ما عمرك شتيه ابو شبو. مقارب عمودي. فرع شال جامي أميمة فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. سير الله يعطيكم الجرع بلاد اللي فيكم دابا. فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب ميميس. ياسر الغازي فرع شال جامي في اتجاه محور سماح فرع شال جامي في اتجاه محور الأراتب. زيد سير ودي الله يعطيكم بوغليب
فرع شجري في اتجاه محور الأناتيب يبيت ب لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. واخا حافظين الفروع على نهائية، امتى كيكون فرع شجري في اتجاه محور الأناتيب؟ إذا حسبنا الليميت اف لإكس على إكس، إكس يؤول إلى لانفيني وعطانا لانفيني. واخا دوك الفروع سير الفروع ديما، إلا حسبنا ليميت في لانفيني عطاتنا لانفيني، شوفوا منين يبداو الفروع. الليميت إكس يؤول إلى لانفيني كتعطينا لانفيني ديال اف لإكس، راه بادية من لانفيني. إلا حسبنا ليميت في لانفيني وعطاتنا لانفيني، كنحسبوا الليميت في إكس على إكس ولكن في لانفيني ماشي في صفر. سيروا نتوما الفروع ما كاينش اف لإكس على إكس في عدد، كاين اف لإكس على إكس في لانفيني. اف لإكس على إكس في لانفيني عطاتنا لانفيني، كنقولوا فرع شجري في اتجاه الأناتيب. تقيدتوا في هذه نتوما، يعني شوف نتوما الله اعلم واش حافظين ديك غير بانت لكم غير اف لإكس على إكس، يعني ما فاهمينش الفروع اللانهائيه باللي الفروع اللانهائيه ديال اف لإكس على إكس ما عمرهم ما كيكونوا في عدد، كيكونوا ديما في لانفيني، يا اما بلس انفيني ولا موان لانفيني. ماشي نتوما غير شفتوا اف لإكس على إكس اذا راه هذوك الفروع اللانهائيه خرجت لانفيني فرع شجري في اتجاه الأناتيب، ما شفتوش علاش كيقول الاكس. هذه راه العلاقه ديال قابليه الاشتقاق هذه، يعني هاد اف لإكس على إكس ملي قلنا الليميت ديال اف لإكس على إكس، إكس يؤول إلى صفر بلس عطاتنا لانفيني، هذه راه هي الليميت إكس يؤول إلى صفر بلس اف لإكس ناقص اف لصفر على إكس ناقص صفر. شوفوا معايا مزيان واش هذه هي هذه اف لإكس، ها هي اف لصفر ما هي إلا صفر، يعني اف لإكس ناقص صفر على إكس ناقص صفر، صفر صفر مع كتمشي اشنو بقى اف لإكس على إكس في صفر بلس، هذه شحال عطاتنا بلس انفيني. إذا اف غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر. العلاقة ديال قابلة الاشتقاق هذه خرجت لنا لانفيني، إذا الدالة غير قابلة للاشتقاق على يمين صفر. وشنو هو التأويل الهندسي؟ هو منه سي دو اف يقبل نصف مماس، شي واحد راه عندهم صحيح ما قريتش الجواب ديالكم، ومنه سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو، سير رجعوا لدوك التأويلات الهندسية ديال قابلية الاشتقاق. سي دو اف يقبل نصف مماس، علاش قلنا نصف مماس؟ حيتاش عندنا غير على اليمين. عمودي، علاش قلنا عمودي؟ ملي كتكون الدالة غير قابلة كيكون ديما عمودي. موجه نحو، واش الأعلى ولا نحو الأسفل؟ كنت قلت لكم كنشوفوا الإشارة ديال هنا مع الإشارة ديال هنا، إذا كانوا بحال بحال موجه نحو الأعلى، إذا كانوا مختلفين موجه نحو الأسفل. هنا بلس و بلس بحال بحال موجه نحو الأعلى عند النقطة أو اللي هي صفر صفر. الفرنسي هاد القاعدة عطاتنا بلس انفيني، دونك اف ني با ديريفابل. هنا غير قابل للاشتقاق يعني ني با ديريفابل. ا droite de 0. وشنو هو l'interprétation géométrique؟ سي دو اف admet une demi-tangente، راه محمد بن دابا راه عنده صحيح. سي دو اف يقبل نصف ولا سي دو اف admet une demi-tangente verticale dirigée vers le haut au point 0 0. تقيدتو في هادي راه بصح اللي تخص ليه بطكم اللي يخرجكم من هنا كوارث صافي. كنضحكوا على ريوسكم. يلا ندوز. السؤال الآخر، بين أن الليميت بلس انفيني كتساوي بلس انفيني. 3 ألف لنبين أن الليميت
اف دي اكس اكس يساوي الى زائد ما لها كتساوي زائد ما لها ليميت اف دي اكس اكس يساوي الى زائد ما لها كتساوي ليميت اكس يساوي الى زائد ما لها اف دي اكس هي اكس ناقص جذر اكس فوا الين دو اكس. إلا جينا نعوضو هنا غنعوضو بلوس انفيني، شوفو معايا مزيان، هادي بلوس غنعوضو اكس بلوس ناقص هاد جذر اكس غنعوضوه بلوس مضروبة الين دو اكس بلوس. كنعرفو بلي بلوس مضروبة بلوس هادي كتعطينا بلوس، و بلوس انفيني ناقص بلوس انفيني هنا فاش كاين شكل غير محدد. يلا باش غنحيدو هاد الشكل غير محدد، قلت لكم ديما فاش كتكون ليميت بلوس انفيني ولا في موان انفيني، ديما لي ليميت في الانفيني خرج لنا شكل غير محدد. اول فكره غطيح ليا في بالي هي التعميل، يعني اول حاجه غنجربوها هي التعميل. غادي نعملو ليميت اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه. باش غنعمل اكس عامل لي هنا غيبقى ليا واحد ناقص، وهذا كله غنقسمو على اكس جذر اكس الين دو اكس كلشي على اكس. مزيان، الا جيت نعوض هادي مزيان بلوس هنا واحد ما كتأثرش، ولكن باقي ليا مشكل هنا بلوس مضروبه في اولا بلوس على بلوس، يعني باقي عندي مشكل فين؟ باقي عندي مشكل هنا. ديما ملي كندير شي مرحله كنعاود نعوض وكنشوف فين باقي عندي مشكل. راه ديما في النهايات كنحاول نعالج البلاصه اللي فيها شكل غير محدد، ماشي كنحاول نخربق كلشي، كنحاول ديما نعالج البلاصه اللي فيها شكل غير محدد. فين باقي شكل غير محدد هو هنا بالضبط، او هنا فاش عطانا لانفيني على لانفيني. اذا خصني نحاول نقاد هنا، اش غندير باش نقاد هنا؟ غادي نضرب في المرافق ديال جذر اكس، غادي نضرب هنا في جذر اكس وغنضرب هنا في جذر اكس، غتولي ليميت اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه اكس عامل لواحد ناقص. هذه انا ضربته في جذر اكس، انا غنحسبها مباشره، جذر اكس مضروبه في جذر اكس. هاد جذر اكس الا ضربته في جذر اكس اخرى اش كيولي؟ جذر اكس في جذر اكس كيولي اكس. غنكتب هنا اكس الين دو اكس على هنا اكس. واخا فاش ضربت هنا في جذر اكس راه ما عنديش الحق نضرب غير هنا في جذر اكس، خاصني نضرب ونقسم. ضربت هنا في جذر اكس خاصني نضرب هنا في جذر اكس. لا جذر اكس اكس مع اكس غتختزل، غتبقى ليا الليميت اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه اكس عامل لواحد ناقص تبقى ليا الين دو اكس على جذر اكس. هذه ماشي نهايه اعتياديه، حيت شي نهايه اعتياديه فاشنو فيها؟ فيها الليميت ديال الين دو اكس على اكس. لكم لا تعتبروها هذه كتعطينا صفر، ولكن الا كانت الين دو اكس على اكس او لا الين نفس التعبير اللي كاين هنا يكون هنا، هذه شي وحدين نعتبروها صفر؟ لا، خصنا نبينوها، هي غتعطينا صفر ولكن خصنا نبينوها. باش غنبينوها كما درنا قبيله تغيير متغير، نضع تي كتساوي جذر اكس. الا درنا تي كتساوي جذر اكس شحال هي اكس؟ هي تي وسيتنا، بحيث الا كان اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه اذا تي تؤول الى شحال؟ اللي فهموا قبيله غادي نعوضو زائد ما لا نهايه في اكس. هنا غادي نعوضو زائد ما لا نهايه في اكس، الجذر ديال زائد ما لا نهايه هي زائد ما لا نهايه، وبالتالي تي غتكون الى زائد ما لا نهايه. نكملها هنا. اذا اشنو كنت كنحسب؟ كنت كنحسب الليميت ديالي في الاكس. اذا الليميت ديال اف اكس اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه كتساوي الليميت، راه غير المتغير دابا ولات عندي تي تؤول الى زائد ما لا نهايه، تي تؤول الى زائد ما لا نهايه. شكون هي اكس؟ هاد اكس باش غنعوضها بتي وسي 2، تي وسي 2 عامل واحد ناقص الين شكون هي اكس؟ هي تي وسي 2 على
شكون هي جذر اكس؟ جذر اكس هي تي. هاد الجوج ديما كتهبط كتولي ليميت ديال تي تأوليلة زائد الملالية تيوستثنى العامل اللي واحد ناقص. هاد جوج كدا غنهبطوها جوج الين دو تي على تي. دابا هنا النهاية اعتيادية كما قلت لكم الين دو تي على تي بلس انفيني هادي صفر، صفر في جوج صفر. شنو بقى ليا؟ الأقواس بقى واحد. وإلا عوضت تي بزايد ما لا نهاية، زايد ما لا نهاية واستثناء هي زايد ما لا نهاية. زايد ما لا نهاية مضروبة في هاد واحد، إذا الجواب هو زائد ما لا نهاية، لأن الليميت ديال هادي الين دو تي على تي تي تأوليلة زايد ما لا نهاية كتعطينا صفر. واش واضح؟ واضح ولا ما واضحش؟ شوفوا معايا واش واضح استاذ. امتى تغيير المتغير؟ امتى تغيير المتغير في بحال هاد الحالات؟ عندك تما الجذر وعندك اكس ما كيخرجوش لك النهايات الاعتياديه. هنا ما خرجش ماشي نهايه اعتياديه هادي، وباش تخرج لي نهايه اعتياديه غندير تغيير المتغير باش تولي عندي نفس الحاجه. جذر اكس اللي كاينه هنا خاصها تكون نفس التعبير اللي كاين هنا خاصو يكون هنا. انت باش غتربط اكس مع جذر اكس باش تخرج لك نهايه اعتياديه دير تغيير المتغير هادي سميها تي. وراه هما راه كيعاونوك امتى غدير تغيير المتغير. فاش غدير انت تغيير المتغير راه كيقول لك يمكنك وضع تي كتساوي، راه كيعاونك. ماشي ضروري نديرو تغيير متغير. اييه ممكن كيما قلت لك هنا ممكن هادي غنرجعوها جذر اس ثاني ونهبطو جوج كتولي الين جذر اكس على جذر اكس. ولكن خاصنا باش نعللو راه المشكل هنا في التعليل. ملي غنحطو نهايه اعتياديه، النهايه اعتياديه كنحطو فيها الين دو تي على تي الين دو اكس على اكس، ما كيكونش فيها الين جذر اكس على جذر اكس. ما كاينش في النهايه الاعتياديه. هذا هو المشكل. صافي ندوز نمر. واضح؟ ليميتي فليكس على اكس ياك درت تغيير المتغير من الاول مزيان. لا درتي تغيير المتغير من الاول مزيان صحيح. صافي ندوز. يلا ندوز. با ليميت اف اكس على اكس اكس تساوي الى زائد ما لا نهايه كتساوي واحد اثنين وبين ان ليميت اف اكس على اكس اكس تساوي الى زائد ما لا نهايه كتساوي الليميت اكس تساوي الى زائد ما لا نهايه اف اكس هي اكس ناقص جذر اكس الين دو اكس على اكس. غنحاولوا المهم نفرقوا المقام اولا نعملوه باكس ونختزلوا به. المهم اي طريقه درناها راه غيخرج لنا نفس الجواب. يا اما غنفرقوا المقام يا اما غادي نعملوه باكس ونختزلوا به. المهم الجواب غتخرج نفس النتيجه في كلتا الحالات. انا شنو غندير؟ هذه في اكس راه ديجا عملتها هاهي بتغيير متغير، اولا غادي نخدموها بهادي نخدمو هادي ديجا درت ليها التعميل. غادي ناخذ هاد التعميل اللي درت هنا غادي نحطوه هنا. اذا كتساوي الليميت اكس تساوي الى زائد ما لا نهايه ديجا عملنا باكس اكس عامل لي واحد ناقص الين ديال اكس على جذر اكس على اكس. غادي نختزل اكس مع اكس. شنو غيبقى ليا؟ تبقى ليا الليميت اكس تساوي الى زائد ما لا نهايه غيبقى ليا واحد ناقص الين دو اكس على جذر اكس. هذه راه ديجا درت ليها تغيير متغير ما غاديش نعاودو ا زيرو. كتساوي الليميت تي تأول الى زائد ما لا نهايه واحد ناقص شحال قلنا عطاتنا هادي هاي الين تي واستثناء على تي. وغنهبطو جوج اللي هي الليميت تي
تأويل زائد ما لنهاية واحد ناقص جوج لين دو تي على تي. هذه الصفة شنو بقى ليا؟ بقى ليا واحد. هنا غنديرو بواضع تي كتساوي جذر إكس. هذه كتساوي صفر في جوج صفر، بقات ليا واحد لأن ليميت ديال لين دو تي على تي تأويل إلى بليس انفيني كتعطينا زيرو. واضحة؟ أنا درت تغيير المتغير عاد حملت صحيح، راه صحيح نقدروا نديرو جذر إكس يساوي إكس، هي صحيح حتى هي. المهم في الآخر خاص غير راه ما كايناش طريقة وحدة، ماشي واحد الطريقة اللي خصنا نستعملوها ومقدسه خص كلشي يطبقها، كل واحد يدير الطريقه اللي بغا، المهم في الاخر توصل للجواب. انا هنا حاولت ندير الطريقه اللي يقدر يفهمها كلشي، اما الطريقه باش غتخدم انت حر فيها. ندوز كاين في القاعده لين دو اكس على اكس اس ان كتساوي زيرو. غاسين لا، ولكن زكريا خاص ان يكون كاين تميل ان يكون فيه عدد صحيح طبيعي، ما يكونش فيه اس واحد على جوج، ما يكونش فيه كسر. دوك لي ليميت ديال لين دو اكس على اكس اس ان، داك ان ما خصوش يكون فيه كسر، خاصو يكون عدد صحيح طبيعي. يلا ندوز. ثم ليميت اف اكس ناقص اكس كتساوي موان انفيني. ليميت اف اكس ناقص اكس اكس يقول الى زائد ما لا نهايه كتساوي ليميت اكس يقول الى زائد ما لا نهايه. شنو هي في اكس؟ هي اكس ناقص جذر اكس لين اكس ناقص اكس. هذه اف اكس غنقسم منها اكس، اكس مع اكس غيختزل، غتبقى لي ليميت اكس يقول الى زائد ما لا نهايه ناقص جذر اكس لين دو اكس. كنعرفوا بلي لين دو اكس في زائد ما لا نهايه كيعطينا زائد ما لا نهايه، وهاد اكس غنعوضوها بزائد ما لا نهايه. الجذر ديال زائد ما لا نهايه هي زائد ما لا نهايه مع هاد ناقص، انا غنعوضها بحال هكا. هاد اكس غنعوضوها بزائد ما لا نهايه، يعني هادي كلها كتعطينا زائد ما لا نهايه، بقات واحد ناقص هنا. وهاد لين دو اكس زائد ما لا نهايه كتعطينا زائد ما لا نهايه، زائد في هاد الزائد هي زائد مع هاد ناقص، يعني كتساوي ناقص ما لا نهايه. لان ليميت ديال ان دو اكس اكس يقول الى زائد ما لا نهايه كتعطينا زائد ما لا نهايه، و ليميت ديال ناقص جذر اكس اكس يقول الى زائد ما لا نهايه كتعطينا ناقص ما لا نهايه. ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه هي ناقص ما لا نهايه. ثم اول هندسي النتيجه. يلا كلشي يكتب لي ثاني التأويل الهندسي. زيد عطوني التأويل الهندسي نشوف ثاني الابداعات. استغفر الله. زيد انا التأويل الهندسي بحال دوك التأويلات الهندسيه ديال قبيله. زيد سير انا كتب التأويل الهندسي. سيرفي كتبوا التأويل الهندسي. فرع شجامي في اتجاه مستقيم. زيد واحد. فرع شجامي في اتجاه y يساوي اكس. زيد الوضع النسبي. وحمزه مازال ما كنهضرش على الوضع النسبي، كاين تأويل هندسي تما هو الاول. عطيني بعد التأويل الهندسي. يبقى لا يبقى ان شاء الله سي دو اف يقبل فرع شجامي في اتجاه y يساوي واحد. فرع شجامي في اتجاه مستقيم نورمال y. فرع شجامي في اتجاه y يساوي x. مزيان. سي دو اف يقبل فرع شجامي في اتجاه y يساوي x. مزيان. فرع شجامي في اتجاه y يساوي x ولا باس. مزيان. زيد صافي واضح ياك. فرع شجامي في اتجاه مستقيم y يساوي بوشبو. فرع شجامي في اتجاه مستقيم نورمال y يساوي x. مزيان. يقبل فرع شجامي في اتجاه y يساوي x. الله كيتقطع.
يمكن عندكم مشكل فرع تجانبي تا y يساوي x c'est admis une branche parabolique de dirigée vers la droite y يساوي x هي صافي مزيان فرع تجانبي صافي مزيان. واش كيتقطع اللايف؟ انا عندي هو هذا فرع تجانبي اتجاه المستقيم صحيح صافي مزيان ندوز. ولكن ماشي غادي نكتبها مباشره، من احسن نحط الجواب ديالي يكون منظم. لدينا كذا نحطوا اجوبه منظمين شي شويه. نكتبوا لدينا ليميت ديال اف دي اكس اكس يساوي الى زائد ما لا نهايه في الاول عطاتنا زائد ما لا نهايه، و ليميت اف دي اكس على اكس اكس يساوي الى زائد ما لا نهايه عطاتنا واحد، و ليميت ديال اف دي اكس ناقص اكس عطاتنا ناقص ما لا نهايه. لدينا الليميت زائد ما لا عطاتنا زائد ما لا نهايه، والليميت فليكس على اكس عطاتنا واحد، والليميت فليكس ناقص اكس عطاتنا موالفين. هذه التسلسل ديال الفروع لا نهائيه. الا حسبنا الليميت في لانفيني وعطاتنا لانفيني كنحسبوا فليكس على اكس، عطاتنا عدد كنحسبوا فليكس ناقص ذاك العدد في اكس، وعطانا لانفيني عاد غنقولوا اذا سي دو اف يقبل فرع جميل في اتجاه المستقيم سد المعادلة y يساوي x بجوار زائد ما لا نهاية. C'est le f admis une branche parabolique de direction l'axe ou de direction la droite d'équation y égale à x au voisinage de plus infini. مزيان؟ صافي يلا ندوز. استغفر الله. رابعا الف بين ان اف بريم لاكس كتساوي. رابعا الف نبين ان اف بريم لاكس كتساوي جي دو اكس على جوج جذر اكس. قبل ما نحسبوا المشتقه كما قلنا ديما لدينا داله قابله للاشتقاق. لدينا اف قابله للاشتقاق على اش المجال؟ على المجال صفر مفتوح بلس انفيني. واخا غادي تلاحظوا باللي مجموعه التعريف فيها صفر مغلوق زائد ما لا نهايه، ولكن ملي درسنا قابله للاشتقاق في صفر لقيناها غير قابله للاشتقاق، اذا المجال خاصو يتفتح. قابله للاشتقاق على المجال صفر بلس انفيني لانها على شكل جدا وفرق دوال قابله للاشتقاق. شكون هما؟ كاينه اكس جذر اكس وكاينه اكس لين دو اكس هادو اللي فيهم جدا و اكس. اذا لكل اكس من المجال لكل اكس من المجال صفر زائد ما لا نهايه اف بريم اكس اكس ناقص جذر اكس لين دو اكس بريم. اشنو قلنا فاش كيكون عندنا الفرق اولا المجموع؟ فاش كيكون عندنا زائد ولا ناقص عندنا الحق نفرقوا عليهم بريم. يعني ها فين كاين فرق، هنا فين كاين اشاره ناقص غنفرقوا بريم على هذه وعلى هذه كلها، يعني كتولي اكس بريم ناقص جذر اكس لين دو اكس بريم. ثم اكس بريم هي واحد ناقص وهذه الضرب خاصنا نخدم بالعلاقه ديال الضرب. اف مضروبه في جي بريم هي اف بريم جي زائد جي بريم في اف، القاعده ديال الضرب. ولكن ما ننساش الاقواس. عرفتوا علاش الاقواس؟ هنا التعبير مسبوق بناقص
ولا مشينا حسبنا المشتقه ديال هذه فيها زائد، وهذه الاشاره غادي تاثر على هذا زائد، اذا خصنا نحطوا الاقواس. جذر اكس بريم مضروبه في ال دو اكس زائد ال دو اكس بريم مضروبه في جذر اكس اللي كتساوي واحد ناقص اشنا هي المشتقه ديال جذر اكس. المشتقه ديال جذر اكس هي واحد على 2 جذر اكس، ديما نخليو الاقواس، واحد على 2 جذر اكس مضروبه في ال دو اكس زائد اشنا هي المشتقه ديال ال دو اكس. المشتقه ديال ال دو اكس هي واحد على اكس مضروبه في جذر اكس. من هنا كتساوي واحد ناقص ديما نفتحو اقواس، هادي غنضربوها في واحد، يعني غنضرب في واحد غتولي الين دو اكس على 2 جذر اكس زائد جذر اكس على اكس، جذر اكس على اكس. غادي تلاحظوا تما في الجواب المقام خاص يكون فيه 2 جذر اكس فقط. هذا فيه 2 جذر اكس مزيان، هذا ساهل غنوحدوا ليه المقام، ولكن ها فيه عندنا اشكال. هاد اكس كيفاش غادي نرجعوها جذر اكس؟ غادي نضرب في المرافق هنا، ها جذر اكس اللي في البسط غادي نضربوه في المرافق، يعني غيولي واحد ناقص ال دو اكس على 2 جذر اكس زائد غادي نضربو هنا في المرافق. شوفوا معايا ضربت هنا في المرافق جذر اكس في جذر اكس كيعطيني اكس على اكس جذر اكس. غيتختزل اكس مع اكس غيبقى ليا واحد ناقص ال دو اكس على 2 جذر اكس زائد هنا شحال غيبقى ليا تختزل اكس؟ غيبقى ليا جذر اكس. انا بغيتو يكون 2 جذر اكس، يعني غنضربوه في 2، ولا ضربت هنا في 2 خاص نضرب الفوق في 2. من بعد غنوحد المقام لكلشي، هذا غيولي 2 جذر اكس ناقص ال دو اكس ناقص الزائد غيولي ناقص 2 على 2 جذر اكس. باش تبان لكم الجي 2 جذر اكس ناقص 2 الاولى نسبقوا الجمع تبادلي على ناقص ال دو اكس على 2 جذر اكس اللي هي جي دو اكس على 2 جذر اكس، وهذا هو الجواب المطلوب. نسيت الوضع النسبي ياك؟ نسيتو. نسيت الوضع النسبي. واخا غادي نكمل جدول التغيرات ونرجع للوضع النسبي ياك؟ نسيت الوضع النسبي. نكمل جدول التغيرات ونرجع للوضع النسبي. المشتقة واضحة؟ راه غنرجع ليه دابا الوضع النسبي، غنرجع ليه دابا. صافي. يلا السؤال اللي تابعو السؤال با جدول التغيرات. با جدول التغيرات. اشنو قلنا ديما على جدول التغيرات؟ اشاره ديال المشتقه هي الاشاره ديال جي. هادشي خصنا نكتبوه ديما الا بغينا نديرو جدول التغيرات، نكتبو اشاره المشتقه هي اشاره كذا. اشاره اف بريم اكس ما هي الا اشاره جي اكس على المجال صفر زائد ما لا نهايه. عرفتوا علاش؟ حنا غنهضروا على المجال صفر زائد ما لا نهايه، يعني مجال موجب. 2 جذر اكس موجب، هذا نحيدوه موجب. اشنو بقى لنا؟ اشاره المشتقه هي اشاره جي.
اشاره اف بريم هي اشاره جي. ولا بغيتي اشاره جي نرجعوا للجزء الاول في التمرين، راه كنا لقينا باللي جي موجبه، ولدينا حسب نتيجه السؤال اولا كبيره الجزء الاول، السؤال الاخير فيه السؤال 3. اشنو عندنا في هذا السؤال؟ جي دو اكس اكبر من صفر على المجال صفر زائد ما لا نهايه. ولدينا حسب نتيجه السؤال اولا كبيره السؤال 3 نعلم ان جي دو اكس اكبر من صفر، كنا بيناها. اذا جدول التغيرات هو اكس اف بريم اكس توفى اف اكس. اشنو مجموعه التعريف؟ هي صفر زائد ما لا نهايه. الداله ما معرفاش صفر، ولكن الا لاحظنا بلي الداله اف سيروا المجال ديال اف هو صفر مغلوق زائد ما لا نهايه. سيروا نعطى بالداله العدديه اف المعرفه، شوفوا داك المجال كيفاش داير مغلوق ماشي مفتوح، يعني صفر ما غاديش نحيدوها، ولكن غنحيدوها غير في الاشتقاق. عرفتوا علاش غادي نحيدوها في الاشتقاق؟ ملي درسنا قابليه الاشتقاق في صفر لقيناها غير قابله للاشتقاق. اذا صفر خاصو يتحيد عند المشتقه حيت الداله غير قابله، ولكن عند الداله اف معرفه حيت صفر عندها الصوره ديالها. كيفاش لقينا المشتقه؟ موجبه. اشاره المشتقه هي اشاره الجي. كيفاش دايره الجي؟ موجبه، اذا راه المشتقه تكون موجبه، وبالتالي الداله اف غتكون تزايديه. الصوره ديال صفر هي صفر، راه عندنا في المعطيات ديال التمرين يفيدو صفر كتساوي صفر، لا ليميت زائد ما لا نهايه حسبنا عطاتنا زائد ما لا نهايه. مزيان مزيان مزيان. راه غادي نرجع ليه داك لا بوزيسيون غولاتيف، راه غنرجع له شيما الوضع النسبي غنرجع ليه. صافي نمشيو دابا للوضع النسبي. يلا غنمشيو للسؤال ديال الوضع النسبي، نسيتو قبيله غنرجعو ليه. هذا السؤال 3 باء ولا جيم؟ السؤال 3 جيم. جيم دراسة الوضع النسبي ل سي دو اف والمستقيم دلتا للمعادلة y يساوي x. En étudiant la position relative de C de f avec la droite y égale à x. كيفاش كندرسوا الوضع النسبي؟ الوضع النسبي كاين اللي كيقول لي راه الوضع النسبي فيما بان الوضع النسبي كنقص داك السؤال، الوضع النسبي كنقصو. علاش نقصو الوضع النسبي؟ يعني عندنا المنحنى مثلا وعندنا واحد المستقيم، شكون اللي فوق الاخر؟ واش المنحنى هو اللي فوق المستقيم او لا العكس، او لا المستقيم هو اللي فوق المنحنى؟ لا كان المنحنى بحال هكا. باش كنعرف كنقارن المستقيم مع المنحنى، كنقارنوهم الفرق ديالهم. غتحسب الفرق ديال اف اكس ناقص المستقيم، كنقارنوهم باش نقارنوهم شكون اللي فوق الاخر، كنقارنوهم باش نقارنوهم كنحسبوا الفرق ديالهم. غنحسب اف اكس ناقص اكس كتساوي شكون هي اف اكس؟ اكس ناقص جذر اكس الين دو اكس ناقص اكس. غنختزلو اكس مع اكس، شنو غيبقى ليا؟ ناقص جذر اكس فوا الين دو اكس. ما عرفتش الاجوبه ديال شي وحدين. قال لك اسيدي بلي الجذر موجب، متفق معاك الجذر موجب، وقال لك اسيدي بلي الين موجب، هنا ما متفقش معاك. شكون قالها لك؟ شكون قال لك بلي الين موجب؟ الين ماشي موجب، الاكسبونسيل اي موجب، ولكن الين لا ماشي موجب. الالين هو اللي كيغير الاشاره ديالو.
الالين كنعرفوه من صفر حتى لواحد كيكون سالب، ومن واحد لبلس انفيني كيكون موجب. اذا الالين ماشي موجب. اذا غنديرو اشاره اف ل اكس ناقص اكس هي اشاره ديال اش؟ ديال ناقص الين دو اكس. غادي نحيدو جذر اكس هو اللي كنعرفوه موجب كنحيدوه. دائما الوضع النسبي ديال سي دو اف مع واحد المستقيم كنحسبوا اف ل اكس ناقص المستقيم وكندرسوا ليه الاشاره ديالو واش موجب ولا سالب. الا كان موجب المنحنى فوق المستقيم، الا خرجنا سالب المنحنى تحت المستقيم. اذا الاشاره ديال اف ل اكس ناقص اكس هي الاشاره ديال هذا التعبير. حنا كنعرفوا بلي الين دو اكس ها هي الاشاره ديال الين دو اكس، وغنحط واحد في الجدول اكس اف ل اكس ناقص اكس. هنا الوضع النسبي المجال هو صفر زائد ما لا نهايه. مزيان متبعين؟ يلا المجال هو صفر زائد ما لا نهايه. الداله راه متصله بصفر، يعني ما غاديش نديرو غير معرفه. اف ل اكس ناقص اكس قلنا الالين من صفر حتى لواحد، من صفر حتى لواحد كيكون اصلا سالب. سالب الا دخلتي عليه هاد الناقص غيولي موجب، ومن واحد حتى زائد ما لا نهايه الاصل الالين موجب، ولكن الا دخلتي عليه الناقص غيولي سالب. هاد النقطه كتسمى نقطه التقاطع، بوان دانترسيكسيون. اشنا هي هاد نقطه التقاطع؟ هي واحد والصوره ديال واحد. الصوره ديال واحد راه يمكن لينا نحسبوها في الداله، سيروا حسبوها. كاين واحد صفر صفر في واحد صفر كيبقى لينا واحد. فاش كيكون موجب كنقولوا سي دو اف فوق المستقيم دلتا اللي هو y كيساوي اكس، وفاش كيكون سالب سي دو اف تحت المستقيم دلتا اللي هو y كيساوي اكس. هنا نقطة التقاطع اللي هي بوان دانترسيكسيون. هنا سي دو اف فوق المستقيم و دسو او دسو او دسو او دسو هو الفوق، يعني بحال هنا سور سي دو اف او دسو دو y كيساوي اكس، ولا سي دو اف تحت المستقيم و دسو لتحت ديال y كيساوي اكس او دسو دو y كيساوي اكس. مزيان الوضع النسبي. علاش ناقص الين دو اكس؟ علاش ناقص الين دو اكس؟ احنا حسبنا اف ل اكس ناقص اكس ياك، ها هي اف ل اكس ناقص اكس، مشى ليا اكس مع اكس، ها شنو بقى ليا؟ الجذر نعلم ان جذر اكس موجب على مجموع التعريف على المجال صفر زائد ما لا نهايه. هذه ما فيهاش نقاش، الجذر موجب. الا كان هذا موجب غادي نحيدوه. شوف اشنو بقى ليا، بقى ليا الناقص والالين، هذا هو اللي ما عرفتش ليه الاشاره ديالو. والالين سيروا حتى الملخص اللي عطيتكم، راه الملخص تما الاشاره ديال الالين ها هي اكس الين دو اكس، راه عطيتها لكم في الملخص. الالين من صفر حتى لواحد كيكون سالب، ومن واحد لبلوس انفيني كيكون موجب. هذه هي الاشاره ديال الين. غادي ناخذوا هذه الاشاره ديال الين وغندخلوا عليها الناقص، يعني من صفر حتى لواحد فاش كيكون سالب الا دخلنا عليه هذا الناقص غيولي موجب، وواحد لبلوس انفيني فاش كيكون موجب غندخلوا عليه هذا الناقص غيولي سالب. مزيان. ندوزو للسؤال جيم. يلا السؤال جيم.
هذاك اشنو سؤال 4 جيم. نرجعو دابا فين كنا. السؤال 4 جيم راه ديجا حسبنا اف بريم دو اكس عطاتنا جي دو اكس على 2 جذر اكس. اشنو مطلوب؟ مطلوب هو حساب اف بريم دو واحد. يلا نحسبو اف بريم دو واحد. اف بريم ديال واحد هي الجي ديال واحد على 2 جذر واحد. الجي ديال واحد سيروا للداله الجي وعوضوا تما بواحد وعطيونا شنو خرج لكم. الين ديال واحد هي صفر. هاي جي دو اكس 2 جذر اكس ناقص 2 ناقص الين دو اكس. ياك هي هادي. يعني الجي ديال واحد هي 2 جذر واحد ناقص 2 ناقص الين ديال واحد على 2 جذر واحد هي 2 اللي غتعطينا في الاخير. الين ديال واحد هي صفر. 2 في واحد 2 ناقص 2 صفر على 2 اللي هي صفر. السؤال اللي تابعو أول نتيجة هندسية. التأويل الهندسي للنتيجة. التأويل الهندسي. يلا عطيوني تالي التأويل الهندسي. زيد عطيوني التأويل الهندسي. الألوان قلت لكم كنحلوا المتراجحة، ولكن هذه الحالة ديال الين هذه كاينة في الدرس. الحالة ديال الين عرفتي انت غادي تحل المتراجحة. إلا قلنا إشارة في إكس ناقص إكس هي إشارة ديال ناقص الين دو إكس مثلا زايد واحد. كاينة معها شي حاجة أخرى. هنا خاصك تحل المتراجحة. ولكن هنا علاش أنا خديت ديال الين هذه كاينة في الدرس. ديال الين معروفة الإشارة ديال الين خديتها مباشرة من الدرس. يعني الحالة الحوايج اللي كاينين في الدرس هما خاصيات راه كنخدموا بهم مباشرة. ولكن كون كان ناقص الين دو اكس زائد شي تعبير زائد واحد ولا زائد 5 ولا ناقص 4 ولا ديك الساعه خاصك تحل المتراجحه. اما هنا الين خديت الاشاره انطلاقا من الدرس. يلا عطيوني التأويل الهندسي دابا. الشرق سير حمزه معنا مزيان مماس افقي مزيان سير مزيان مزيان صافي مزيان. يعني الفكره كاينه ياك تصيدتو غير في ديك القابله ديال الاشتقاق الاولى مزيان صحيح. بما ان اف بريم ديال واحد كيساوي صفر يعني هنا المشتقه تنعدل في واحد فان سي دو اف يقبل مماس أفقي عند النقطة واحد اف لي واحد والصورة ديال واحد عطاتنا واحد مزيان صافي مزيان. ماشي نصف مماس. لا ماشي نصف مماس. ما عندكش على اليمين وعلى اليسار باش تقول نصف مماس افقي ماشي نصف مماس. ما عندكش هنا العدد المشتق على اليمين او لا على اليسار. ما عندكش هنا اف بريم دوات او لا اف بريم غوش باش تقول نصف مماس. هنا اف بريم ديال واحد يعني ما كاينش هنا على اليمين وعلى اليسار باش تقول نصف مماس. كنقولوا نصف مماس الا كان عندنا على اليمين او لا على اليسار. هنا مماس. يلا ندوز. خامسا بين ان اف تقبل دالة عكسية اف موازن وهو الرافع على الجي يتم تحديده. هذه دالة عكسية سهلة. شنو هو الشروط ديال الدالة العكسية؟ الاتصال ثم الرتابة. الاتصال راه ساهل يتحسب ولا يتحدد
باش والاشتقاق ديجا حنا بينا الاشتقاق، يعني من الاشتقاق غادي نخرجوا الاتصال. والرتابه راه عندنا جدول التغيرات. هذا السؤال خامسا، لنبين ان اف تقبل دالة عكس اف موازى. لدينا اف قابله للاشتقاق على المجال، ولكن ردوا معايا البال هنا. لدينا اف قابله للاشتقاق على اش من مجال؟ على المجال صفر مغلوق زائد ما لديها. تبع معايا مزيان هنا. لدينا اف قابله للاشتقاق على هذا المجال حيث ما قابلش الاشتقاق في صفر. اف قابله للاشتقاق على المجال، اذا فهي متصله على نفس المجال، على المجال صفر زائد ما لديها. ولكن حنا المجال اللي عندنا المجال الاول هو صفر مغلوق، وبما ان اف متصله على يمين صفر، هذه راه بيناها في السؤال الاول، وبما ان اف متصله على يمين صفر اذا اف متصله على المجال صفر مغلوق زي ما لديها. غادي نعاودها. إلا بغينا نبينو الاتصال بدي ديتاي نبينوه نتفاداو كاع هادشي كله، ولكن إلا بغينا نبينو الاتصال بالاشتقاق لدينا اف قابل للاشتقاق على المجال، علاش ماشي مغلوق مفتوح، إذا فهي متصلة على نفس المجال. ولكن أنا ماشي هذا المجال اللي بغيتو يكون مغلوق. حنا كنعرفو ديجا في السؤال الأول بلي اف متصلة على يمين صفر. بما ان اف متصله على هذا المجال صفر مغلوق زائد ما لا نهايه ومتصله على يمين صفر، اذا غتكون متصله على المجال صفر مغلوق زائد ما لا نهايه. هذا صفر مفتوح. الاتصال بيننا ولدينا اف كيفاش دايره انطلاقا من جدول التغيرات تزايديه قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهايه. الاتصال كاين، الرتابه كاينه، اذا اف تقبل داله عكسيه اف موازى معرفه على المجال الجي، بحيث كيفاش كنلقاو هذا المجال الجي كنحسبوا الصوره ديال المجال صفر زائد ما لا نهايه. راه كلشي محسوب من جدول التغيرات هو نيت صفر زائد ما لا نهايه. مزيان. كيفاش يتاجر؟ كيفاش ماشي اف ديال واحد ماشي اف ديال شنو؟ لا كاين تما اف بريم ديال واحد، اف بريم ديال واحد ماشي اف ديال واحد، لا اف بريم ديال واحد اللي كاين في السؤال. واحد صفر لا في دوا ماشي واحد صفر، الصورة ديال واحد راه واحد، اف ديال واحد راه عطاتنا واحد اللي عطاتنا اف ديال واحد. اف ديال واحد راه واحد ماشي صفر. صافي ندوز نصمو المنحنى. يلا نصمو المنحنى. نتقلب بيو صافي. او هنا اي ثم هنا جي. إلا بغينا نرسمو المنحنى
المهم دوك اللي صافتوا لي المنحنى ديالهم راه شفتهم انهم صحيح، اللي صافتوا لي المنحنى ديالهم صحيح. شفت الاغلبيه ديال المنحنيات نو هي هذيك الا ما يمكنش يعطيوك واحد المجال فاش ما كتكونش رتيبه. راه الا ما كانتش رتيبه هما غادي يختاروا لك واحد المجال فاش غتكون رتيبه. الا ما كانتش الداله رتيبه قطعا هما غادي يختاروا لك واحد المجال فاش غتكون رتيبه. الشروط ديال الداله العكسيه خاص ضروري تكون الداله رتيبه قطعا، ضروري تكون رتيبه. يلا نجمعوا المعطيات من الاول. اشنو هما الحوايج باش كنرسموا المنحنى؟ اول حاجه الفروع. اول حاجه كنبداو بها هي الفروع اللانهائيه. شنو هما الفروع اللانهائيه اللي عندنا في التمرين؟ فرع تجامي في اتجاه y يساوي x. من بعد الفروع اللانهائيه المماسات. سيروا التمرين جبدوا لي المماسات اللي كاينين، راه كلشي عندكم الاجوبه. كاين واحد مماس افقي عند النقطه واحد. من بعد الفروع والمماسات كنمشيو لجدول التغيرات والوضع النسبي وداك الشيء الاخر. غادي نحاول نرسموا هذا y كيساوي x. y كيساوي x اللي كيعرف يرسمو مزيان هو المنصف الاول. اللي ما كيعرفش كيفاش يرسمو ديما كنرسموه بهذا الجدول فيه صفر ديما واحد. اي مستقيم غادي نرسموه بحال هكا كنرسموه كنختاروا صفر وواحد بالضبط، صفر وواحد. y كيساوي x. شوفوا x إلا عطيناها صفر شحال غتساوي y؟ حتى هي صفر. ولا x عطيناها واحد y حتى هي غتساوي واحد، يعني صفر صفر ثم واحد واحد. هذا المنصف الاول كلشي كيعرف يرسمو. هذا y كيساوي x. هذا هو المستقيم ديال الضغط. من بعد المماسات قلنا مماس افقي عند النقطه واحد المماس اللي كاين هنا هو في هذه النقطه واحد هو هذا. ها هي واحد والصوره ديالها هي واحد، مماس افقي. ثم جدول التغيرات هو 90% ديال المنحنى. جدول التغيرات اللي كان عندنا هو هذا، والوضع النسبي حتى هو ما خصناش ننساوه. صفر واحد مثلا فيني هذه نقطة التقاطع اللي هي واحد. هنا السيدو اف تحت y كيساوي x، وهنا السيدو اف فوق y كيساوي x. هادو هما المعطيات اللي عندنا. غادي نراعيو هذا الوضع النسبي. هاد النقطة واحد هي نقطة التقاطع ما بين المنحنى مع المستقيم. هاد النقطة هذه هي نقطة التقاطع. نسيت في المماسات. رجعوا لقابلية الاشتقاق الأولى. قلنا السيدو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأعلى عند النقطة صفر صفر. هذا نسيتو. غتمشيو لديك الليميت ديال اف دو اكس على اكس في صفر بلس فاش درنا لها التأويل الهندسي. قلنا سيدو اف يقبل نصف مماس عمودي موجه نحو الأعلى في النقطة صفر صفر. عندنا النقطة او صفر صفر. سيدو اف يقبل نصف مماس عمودي، يعني بحال هكا عمودي، والاتجاه ديالو نحو الأعلى، موجه نحو الأعلى، هو هذا. مزيان. غنمشيو دابا لجدول التغيرات هو كلشي. هاد لي زيكس هما التفاصيل، وهاد اف لي اكس هما الصور. غادي نبداو بالافصول، نبداو بصفر. وشحال هي الصوره ديال صفر؟ هي صفر، يعني غنبداو من هنا. شوفوا المنحنى كيفاش داير، طالع، يعني خاص المنحنى يكون تزايدي طالع، ولكن خاصو ضروري يدوز هنا.
طالع مع المماس غيمشي مع هذا المماس الاخر بحال هكا، وعنده فرع شجمي في اتجاه هذا المستقيم بحال هكا غيكون. واضح المنحنى؟ راه درتو دابا مزيان ملي فكرتو داك نصف مماس مزيان. واضح المنحنى بعدا. يلا نشرح لكم المنحنى ديال الداله العكسيه. يلا نشرح لكم المنحنى ديال الداله العكسيه. دائما الا بغينا نرسموا المنحنى ديال الداله العكسيه، اول حاجه كترسم هو هاد ايكغيك كيساوي اكس. الا كان اصلا هاد ايكغيك كيساوي اكس في التمرين ديجا رسمناه، هو مماس او فرع شجري او شي حاجه اخرى، راه مزيان مرسوم. الا كان التمرين ما فيهش هاد المستقيم، اول حاجه كيترسم هو هذا. اذا اول حاجه خصنا نرسمها في الداله العكسيه هو هاد ايكغيك كيساوي اكس، ها هو مرسوم. واحد الحاجه اخرى خصنا نعرفها، باللي كلشي كيرجع بالعكس. الا كانت واحد الحاجه في الداله كلشي كيرجع بالعكس. مثلا في الداله عندنا نصف مماس عمودي، في الداله العكسيه غادي يرجع نصف مماس افقي. الا كان مثلا في الداله مماس افقي، في الداله العكسيه غيرجع عمودي. يعني اي حاجه عموديه كترجع افقيه، افقي كيرجع عمودي، كلشي كيرجع بالعكس. غادي ناخذ في الداله كان عندنا نصف مماس عمودي وموجه نحو الاعلى. هذا نصف مماس عمودي في الداله العكسيه غادي يرجع افقي، ها هو عمودي هنا كيرجع افقي مزيان. هذا افقي في الداله العكسيه غيرجع عمودي. من بعد نتوما الا بغيتو ترسموا المنحنى ديال الداله العكسيه، ما عليكم غير اما خذوا الورقه وطويوها على الايكغيك كيساوي اكس، شفتوا هاد الايكغيك كيساوي اكس، نطويو عليه الورقه. ملي غنطويو عليه الورقه كيعطينا الجهه اخرى ولا التماثل المحوري. او لا كاينه طريقه اسهل، هي ان اي نقطه هنا كنرسموا لها المماثله ديالها. غادي ناخذ واحد النقطه هنا نديروا المماثله ديالها بالنسبه لايكغيك كيساوي اكس. غادي ناخذ مثلا بيركار، غادي ناخذ هذه النقطه غندير البيركار وغندور البيركار لجهه اخرى. غادي تعطيني مثلا هاد، غادي ناخذ واحد النقطه اخرى هنا غنرسموا المماثله ديالها، غنديروا البيركار هي هذه. غادي ناخذ واحد النقطه هنا، غادي ناخذ البيركار غنرسموا المماثله ديالها غتعطينا هنا. غادي ناخذ واحد النقطه هنا، غادي ناخذ البيركار غنرسموا المماثله ديالها غتعطيني هنا. غادي ناخذ مثلا هذه النقطه، ها هي المماثله ديالها. غادي ناخذ مثلا هذه النقطه، ها هي المماثله ديالها. يعني اي نختاروا حنا نبقاو نجربوا ناخذوا النقاط من هنا ونديروا لهم التماثل ديالهم بالنسبه لهذا المستقيم. في الاخير غادي نوصلوا للمنحنى هذا السيدو اف. في الاخير غادي نوصل المنحنى ديال الداله العكسيه، غيكون على هذا الشكل. هذا سي ديال اف موازن. واضح؟ واضح؟ مزيان واضح. ندوز. واضح. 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 كاين عنده اشكال؟
كاين عنده مشكل؟ صافي ما كاينش الاشكال، ما كاينش شي واحد عنده مشكل. يلا ندوزو للتكامل. يلا ندوزو للتكامل. سابعا الف تحققنا ان اش دو اكس هي داله اصليه ديال جذر اكس. اش غندير الا تحقق ان المهم ياكشي بلا ما نكتبو واضح. الا تحقق ان اش دو اكس كتساوي هي داله اصليه داله جذر اكس عند المجال صفر بلس انفيني. لدينا اش قابله للاشتقاق على المجال صفر بلس انفيني لانها جداء دالتين قابلتين للاشتقاق. شكون هما هاد الدالتين؟ كاينه اكس جوج على 3 اكس والداله الاخرى هي جذر اكس. كاينه هادي وهادي الجداء ديالهم هي اللي كتعطينا اش كبيره. اذا لكل اكس من المجال صفر زائد ما لا نهايه اش بريم اكس كتساوي جوج على 3 اكس جذر اكس بريم كتساوي هنا الضرب ياك جوج على 3 اكس بريم مضروبه في جذر اكس زائد جذر اكس بريم مضروبه في جوج على 3 اكس. اشنو هي المشتقه ديال جوج على 3 اكس؟ هي جوج على 3 الفا اكس ولا ا اكس المشتقه ديالو هي ا مضروبه في جذر اكس زائد المشتقه ديال جذر اكس هي 1 على 2 جذر اكس مضروبه في جوج على 3 اكس. اكس ولا جوج مع جوج كتمشي كتبقى جوج على 3 جذر اكس زائد شنو بقى؟ بقات هاد 3 غتضرب في الجذر يعني في المقام غيكون 3 جذر اكس وفي البسط اش غيكون؟ اكس. جوج مع جوج تختزلات بقات هاد اكس في واحد هي اكس على 3 جذر اكس. هنا غنحاول نضرب في المرافق ديال جذر اكس هي جوج على 3 جذر اكس زائد غادي نضربو هنا في جذر اكس وغنضربو هنا في جذر اكس. اش غيولي في الاخير؟ اكس جذر اكس على 3 اكس. الا ضربت هنا في جذر اكس جذر اكس في جذر اكس كتعطينا اكس وغنضرب الفوق في جذر اكس. اكس مع اكس غتختزل اشنو بقى؟ بقات جوج على 3 جذر اكس زائد جذر اكس على 3 جوج جذر اكس على 3 زائد جذر اكس على 3 هي 3 جذر اكس على 3 اللي هي جذر اكس. اذا اش كبيره هي اش للداله اش صغيره. باستعمال المكامله بالاجزاء بين ان ذاك التكامل كيساوي راه هنا قيمه ما نضع U بريم كتساوي و في كتساوي كاين الالين والجذر بحال الا قلنا الالين والحدوديه. شكون اللي سابق؟ الالين ديما تحت جذر اكس هنا والالين هنا. في المشتقه ديال الالين 1 على اكس والاصليه ديال او دو اكس. اش هي الاصليه ديال جذر اكس؟ راه هي هذه اللي بينا هنا هي اش كبيره هي جوج على 3 اكس جذر اكس. اذا ذاك التكامل من 1 حتى ل هو هذاك جذر اكس الين اكس دي دو اكس كيساوي سير شنو كاين في الخاصيه ديال المكامله بالاجزاء؟
كاينه معقوفه ناقص تكامل. معقوفه ناقص تكامل. شنو كيكون في معقوفه؟ الاصليه في الاصليه هي 2 على 3 اكس جبر اكس في ارين اكس، ناقص تكامل ديال الجداد 2 على 3 اكس جبر اكس مضروبه في 1 على اكس ديال اكس. هنا يمكن لي نعوض 2 على 3 او جذر او ارين او ناقص 2 على 3 في 1 جذر 1 ارين ديال 1. هنا عوضت ب او جذر او ارين او 2 على 3 1 جذر 1 ارين 1 ناقص تكامل من 1 حتى ل او. غيمشي اكس مع اكس اشنو بقى لينا؟ 2 على 3 جذر اكس كتساوي ارين او هي 1، هي بقات 2 او جذر او على 3 و ارين 1 هي 0. صرف هادشي كله مشى ناقص هاد 2 على 3 غنخرجوها على برا ديال التكامل. ديما عدد في داله العدد كنخرجوه على برا كيبقى التكامل من 1 حتى ل او ديال جذر اكس ديال اكس اللي هي 2 او جذر او على 3 ناقص 2 على 3. اشنا هي الاصليه ديال جذر اكس؟ هي هذه نيت، هي 2 على 3 اكس جذر اكس من 1 حتى ل اللي نسى دي دو اكس يشرب الورقه على راسو. كتساوي 2 او جذر او على 3 ناقص هاد 2 على 3 نخرجوها حتى هي غتولي 4 على 9 4 على 9 وغنعوض او جذر او ناقص 1 جذر 1. فاش خرجت هاد 2 على 3 2 مع 2 ولات 4 3 مع 3 ولات 9 هادي خرجتها. اشنو بقى ليا؟ او جذر او ناقص 1 جذر 1 اللي هي او جذر او على 3 ناقص 4 على 9 نشروها 4 على 9 4 على 4 او جذر او على 9 زائد باش ناقص وناقص زائد 4 على 1 جذر 1 هي 1 1 في 4 على 9 هي 4 على 9. نوحدو المقام كلشي ب 9. هذا عنده 3 خاصو 3 3 بجوج هي 6 هي 6 او جذر او ناقص 4 او جذر او زائد 4 6 او جذر او ناقص 4 او جذر او هي 2 او جذر او زائد 4 على 9. اشنو كنطلب؟ 2 او جذر او زائد 4 كلشي يعني 9. هذا هو الجواب المطلوب. كاين شي اشكال؟ كاين شي اشكال تما؟ مزيان؟ بقات لي مساحه ياك؟ صافي يلا مساحه. مساحه الحيز المحصور احسب بالسنتيمتر مربع مساحه الحيز المحصور ما بين سي دو اف والمستقيم دلتا والمستقيمين اكس كيساوي 1 واكس كيساوي او نضع المنظم ديال اي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي 2 سنتيمتر مربع. غنكتبوا اس على السؤال جي اس المساحه كتساوي التكامل من 1 حتى او القيمه المطلقه ديال اف اكس ناقص المستقيم. علاش تما كاينه مساحه الحيز المحصور ما بين المنحنى والمستقيم دلتا يعني اف اكس ناقص المستقيم دلتا القيمه المطلقه دي دو اكس او ا كتساوي
تكامل من 1 حتى ل او اف اكس ناقص اكس. خصنا نشوفوا الوضع النسبي ما بين المنحنى والمستقيم. بالضبط في المجال 1 او غادي نلاحظوا بلي المنحنى تحت المستقيم، اذا هادو خصهم يتقلبوا، غتولي اكس ناقص اف اكس دي دو اكس وحده المساحه او ا كتساوي تكامل من 1 حتى ل او اكس ناقص اف اكس. اف اكس غادي نضربوها في هذا الناقص غتولي اكس زائد جذر اكس لن اكس دي دو اكس يو ا. اكس ها هي ناقص، هاد ناقص نشروها على اف اكس، هتولي ناقص اكس ناقص في ناقص هي زائد اكس جذر اكس. غتختزل اكس مع اكس غيبقى التكامل من 1 حتى ل او جذر اكس لن اكس دي دو اكس يو ا. هاد التكامل هو اللي حسبناه. شحال خرج لينا؟ خرج لينا 2 او جذر او زائد 4 على 9 في او ا. او ا هي المنظم ديال اف، المنظم ديال جي سنتيمتر مربع اللي هي 4 سنتيمتر مربع، اللي هي في الاخير 4 في 2 هي 8 او جذر او زائد 16 على 9 سنتيمتر مربع. واضح؟ ديما الاشتقاق اي حاجه كتحسب لها الاشتقاق كتب لدينا الداله قابله للاشتقاق. اذا بان ضروري بالشبوك. ديما الا بغيتي تحسب المشتقه دير لدينا الداله قابله للاشتقاق. الداله واضحه؟ كاين شي اشكال؟ فؤاد الين او هي 1. واضح؟ شي وحدين قالوا لي الداله صعيبه ما صعيبه، ما بانش لي انا شي صعوبه هنا. نحاول ثاني نعطيكم شي داله بحال هكا واقيلا، ولا نسهلوا شي نعطيو بحال الوطنيات. خاصنا شي حاجه فاش نستافدوا. اما الوطنيات سير راه فين التصحيح ديالهم في الانترنت، كتب غير التصحيح ديال كتب غير الوطنيات غيعطيك الوطني والتصحيح ديالو. داكشي علاش ما بغيتش كاع ندير الوطنيات. ما فهمتش هاد الحاله كاينه في حساب المساحات، ولكن الحالات الاخرى ما فهمتش السؤال، ما فهمتوش. المتتاليات راه قلت لكم تندير المراجعه ديال الدرس وندير واحد المراجعه ديال المتتاليات دقه واحده، وهادو ديال الداله هما اسهل ما يكون، غنعطيك الجواب واجد. نخدموا النماذج ديال الاكسبونسيل. راه ديجا درنا وحده في الاول، والثانيه خلطنا ما بين الالين والاكسبونسيل. الاولى على ما اظن كنا درنا الاكسبونسيل بوحدو، والثانيه خلطنا الالين مع الاكسبونسيل، والثالثه هذه درنا فيها الالين. راه ديك اللي درنا داك النهار فيها الالين والاكسبونسيل. واش هذه المساحه بين المنحنى والمستقيم اللي كيكون، ولا كاين حل اخرين؟ كاينه ديما كتكون مساحه الحيز محصوره ما بين المنحنى مع مستقيم، او لا كيعطيك مساحه الحيز محصوره ما بين المنحنى ومحور الافاصيل، كلهم نفس الفكره. الا عطاوك مساحه الحيز محصور ما بين المنحنى مع مستقيم كدير القيمه المطلقه ديال اف اكس ناقص المستقيم. الا عطاوك مساحه الحيز محصور ما بين المنحنى مع محور الافاصيل راه كدير اف اكس ناقص صفر، علاش محور الافاصيل هو صفر. الا درتي فليكس ناقص صفر يعني تي فليكس. هاد جوج حالات هما اللي كاينين، يا اما مساحه الحيز محصور ما بين سي دو اف مع مستقيم، او لا مع محور الافاصيل. عطينا شي داله بحال هذه ان شاء الله، نحاول نوجد لكم شي داله دير معنا
شي داله بحال هادي. صافي غنحاول نجد لكم شي داله بحال هادي ان شاء الله. الا لقيت نخلط ثاني مع يعني مع ليكسبونسيل اولا المهم راه الاولى درنا اكسبونسيل، الثانيه درنا فيها الالين والاكسبونسيل، دابا الثالثه درنا فيها الالين. غنشوف ثاني. في شي داله فيها الفيراجات ان شاء الله. صافي كلشي واضح. المتتاليات راه تندير المراجعه ديال المتتاليات وندخل معاهم المتتاليات ديال الداله. الله يوفق حمزه، هذا هو الدعاء، الله يوفق. اختزالي ان شاء الله. استاذ لنا بهذه الطريقه واش صحيحه؟ نشوف من بعد. يلا الله يعاونكم بالتوفيق ان شاء الله. اكس ناقص، علاش درت اكس ناقص في اكس؟ راه قلت لكم في الاول كنديروا القيمه المطلقه ديال اف اكس ناقص المستقيم، وباش نحيدوا القيمه المطلقه كنمشيو نشوفوا الوضع النسبي، ماشي غير كنحيدوا القيمه المطلقه هكاك، كنحيدوا القيمه المطلقه كنشوفوا الوضع النسبي. سير الوضع النسبي اللي درنا قبيله بالضبط في المجال واحد غادي نلاحظوا بلي المنحنى تحت المستقيم، اذا خصنا نقلبهم. المنحنى تحت المستقيم خصهم يتقلبوا ديما للفوق ناقص للتحت، للفوق ناقص للتحت. ديما الا حيدنا قيمه مطلقه للفوق ناقص للتحت. في هذا المجال واحد شكون اللي كاين في الفوق؟ المستقيم هو اللي كاين في الفوق. داكشي علاش درت اكس ناقص في اكس. ماشي مشكل، خصها تخدموا ان شاء الله، ماشي مشكل. ادعيو معنا وصافي، بركه غير الدعاء. امين. صافي باقي شي اشكال؟ وشي هو هذاك؟ صافي يلاه غنبقى ماشي. الله يوفقكم، الله يوفق.